جهاز التنفس الصناعي. فاحنا النهارده عايزين نحط خطه علاجيه بحيث ان احنا نقدر نفتن المريض وننقذ الالاف من الارواح. فمعانا عبد الرحمن هيشرح لنا الكلام ده. انا قبل يا محمود ما ادخل في ازاي ننقذ الارواح وازاي مكونات الجهاز وازاي نفطم المريض من على جهاز التنفس الصناعي، لان دي كلها كل حاجه من دي عايزه حلقه لوحدها. انا النهارده بس قبل ما اكلمك عن ده كله هكلمك ازاي احنا اكتشفنا جهاز التنفس الصناعي، التاريخ بتاعه ايه. هو طبعا يعود الفضل للطبيب اليوناني جيلينيوس اللي قال لو حيوان مات انا ممكن بعد فتره معينه ممكن انفخ هواء من الفم للرئه فتلاقي الرئه تتمدد والصدر بتاعي هيطلع. بعد كده جه الطبيب الانجليزي ويليام هاوس واللي اتشارك معاه الدكتور شرد وانشأوا الجمعيه الانسانيه الملكيه لنشر الاسعافات الاوليه، واللي قدروا يستخدموا الانبوب الخشبي لادخال هواء الى الرئتين. تمام. وبعد كده جه الطبيب هنري روبرت واللي اظهر عن فكره. الفكره دي كانت بسيطه جدا، وهو عن طريق ان الانسان هيرفع ذراعينه فوق راسه فبالتالي كده هيسهل عمليه الشهيق. بعد كده لما نضغط على صدره ده هيسهل لنا عمليه الزفير. طبعا ده كان بيريح الناس شويه، لكن بعد كده الجراح الامريكي دكتور ادوارد واللي اخترع طريقه اسمها فيل. طريقه فيل دي كان عن طريق ادخال انبوبه للقصبه وان احنا نقدر ننفخ هواء عن طريق الرئه. بعد كده عام 1929 دي كانت ثوره في تاريخ جهاز التنفس الصناعي، وكانت اختراع اول رئه حديديه ان احنا نقدر نحافظ على سلامه المريض. وفي معلومه مهمه كنت عايز اقول لك عليها، ان وباء شلل اخترع اساسا عشان ينقذ الناس من وباء شلل الاطفال، لانه كان انتشر الفتره دي انتشار مهول. فكانت اول رئه حديديه دي فدكتور درانكر ده كان اول من استخدم اول سرير في مستشفى في بوسطن لانقاذ طفل عمره 8 سنوات كان عنده فشل في التنفس. طبعا بعد ما درانكر عمل الرئه الحديديه وعمل عرض، جت الحرب العالميه الثانيه طبعا حصل طفره في جهاز التنفس الصناعي، بدانا نقدر ندخل اكسجين للرئه مع التنفس. فمين اللي شاهد عرض درانكر ده سنه 1923 شاهد عرض درانكر ده دكتور اسكتلندي حب ان هو يروح يطبق الفكره دي في اسكتلندا، فقدر ان هو يطبقها فعلا وانقذ طفل عمره 10 سنوات كان يعاني من شلل الاطفال. سنه 1937 بقى ظهر جهاز اقل تكلفه. طبعا جهاز الرئه الحديديه كانت تكلفتها عاليه جدا، فظهر جهاز اسمه جهاز بوث. جهاز بوث ده كان اقل تكلفه من بدأ ينتجوا عدد منه عشان ينقذوا كتير من الاطفال اللي عندهم شلل الاطفال. مين اللي كان متابع العرض؟ دكتور نفلويد. دكتور نفلويد ده كان عنده مصنع سيارات، بيصنع سيارات، فحب الفكره وكان بيحب الاعمال الخيريه، فحب ان هو يطبق الفكره دي وخدها ان هو يطبق عنده في المصنع، وقدر فعلا ان هو يصنع 1700 جهاز بثلث الثمن التصميم الامريكي، واللي بينقذ لهم كتير من الاطفال اللي عندهم شلل الاطفال. سنه 1950 بقى نفلويد قدر ان هو يغزو الولايات المتحده الامريكيه بحوالي 700 جهاز بثلث التكلفه. تمام. بعد كده ظهر التطعيم بتاع شلل الاطفال، وقدرنا ان احنا ننقذ. انتهى عصر شلل الاطفال وانتهى عصر اللي هم كانوا فيه ده التصنيع اللي هم عايزين ينقذوا كتير. بعد كده بحلم عام 2014 ما بقاش فيه الا 10 بس في الولايات المتحده بيستخدموا الرئه الحديديه. طبعا قبل ما نختم حلقتي لازم يكون في فضل في 2 عام 2008 مارثا ماسون دي فضلت 60 سنه في الرئه الحديديه بس ما كسرتش الرقم القياسي. اللي كسر الرقم القياسي سنه 2009 توفى جون ميدلتون. جون ميدلتون ده قضى اكتر من 63 عام في الرئه الحديديه، وده كسر من موسوعه غينيس في الارقام القياسيه. وبكده انا ده كل التاريخ بتاع جهاز التنفس الصناعي. في نهايه الحلقه بحب اشكر عبد الرحمن على الكلام الجميل اللي هو قاله دوت، وكنا عايزين نعرف بس عبد الرحمن الحلقه الجايه هتعمل ايه؟ انا حابب الحلقه الجايه نتكلم عن
مكونات الجهاز التنفس الصناعي ومودات الجهاز التنفس الصناعي، ازاي انا اريح المريض على جهاز التنفس الصناعي عن طريق مود معين وانيشال سيتنج معينه في المود. لان انا كل ما ادخل العنايه الاقيهم بينيموا المريض عشان يظبطوه مع المود، يعني مش المود اللي بيتكيف مع المريض، لا المريض اللي بيتكيف مع المود. وده غلط جدا على فكره، ان انا نايم المريض. وازاي ان انا اعمل له خطه علاجيه للويننج في اسرع وقت كمان، دي حاجه كويسه عشان ننقذ كتير من الواحد اللي بيفضلوا طول حياتهم على التنفس الصناعي والتكلفه ونقلل التكلفه والكلام ده. فبكده ان انا لو قدرت اخلص الكورس ده كويس يا محمود، وان انا اكلمك في الحاجات دي، يبقى انا كده بننقذ الاف الارواح يوميا من اجهزه التنفس الصناعي. ماشي، شكرا جزيلا في حلقه جديده من برنامج 5 دقايق.